ولا شفت واحد التصريح ديال وليد الركراكي، قال لهم زياش غيكون في المنتخب الوطني. الحمد لله، رغم الاشاعات اللي دارت، قال لك زياش ما غيبقاش يلعب مع المنتخب الوطني. راك عارفين، بلا ما ندخلوا في الموضوع. الفيديو اللي قلت لكم اننا زياش هو راه تقريبا من الهدافين ديال المنتخب الوطني. اللي زياش كيدعم خوتنا فلسطين لانه دار تدوينه. هو زياش القلب الابيض، تيدير الخير. المهم، هذه هي الرسالة اللي بغاو. اللي زياش يدير like، متابعه. زياش الحمد لله راه كاين في المنتخب، بلا ما ديروا، راه كان غير اصابه، بلا ما ديروا ديك الاشاعات ديال انه قال ما قالش، تخربيق الدوله، تخربيق، بداو تدخلوا في المواضيع خارفه. اللي شي حاجه يتاكد من الخبر عاد يلوحها. هذه رساله. زياش اسطوره، زياش من ولاد الشعب، زياش اللي كبر في هولندا وما نساش بلادو، زياش اللي قال لهم انا القلب ديالي ارتاح للمغرب وبغى نمشي للمغرب. وزياش ما كاين ما نقول لكم على زياش. المهم، العزيز اللي زياش، تحياتي، خلي متابعه باش يوصلوا اي جديد. هذه هي الرسالة اللي بغا نوصل، ان زياش راه من الناس الطيبين والرجوله والتواضع. زياش يعود الى المنتخب الوطني بقوه، وان شاء الله نشوفوه مازال يلعب في كاس افريقيا وفي المونديال ديال 2026، كاس افريقيا ديال 2025 وكاس افريقيا ديال كاس افريقيا ديال 2025 وكاس العالم ديال 2026. زياش راه كاين في المنتخب والحمد لله، راه ما كاين لا هضره. ما تبقاوش ديروا على ديك الهضرة ديال الشارع، ديال الزنقه، ديال الهضرة bla bla. حتى شي حاجة تاكد من عاد تقولها. تحياتي لجميع المغاربه.